Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne L'Ahsan Économiste. Dans la séance précédente, on a déterminé le premier exercice. Donc aujourd'hui, Inch'Allah, on va faire le deuxième exercice sur les effets de commerce. Donc, نبداو على بركة الله. هذا هو التمرين ديالنا. عندنا لا كيستيون هي passer au journal de l'entreprise BHM et Samir les écritons nécessaires. يعني نديرو الجورنال ديال BHM وسمير. Donc نبداو بأوبيراسيون par opération باش تفهموا إن شاء الله. Donc l'exercice ديالنا كيقول l'entreprise BHM a effectué les opérations suivantes. Le 1.6 vente de marchandises, montant brut 80 000, remise 2%, escompte 5%, TVA 20%, réglé par l'effet de commerce numéro 1 au 38. مزيان. دابا باش نديرو الجورنال ديال هادي اول حاجه خصنا نديرو الفاكتور. دونك لا فاكتور ديالنا نديروها ان شاء الله. عندنا لو مونطون بروت هو 80,000 درهم. نديرو مونطون بروت 80,000 درهم. عندنا الروميز 2%، الروميز 2%. إلا ضربنا 80 في 2% غتعطينا 1600. وحدها غنديرو نيت كوميرسيال، غنديرو 80,000 ناقص 1600 غتعطينا 78,400. وعندنا عاوتاني ليسكونت 5%. باش نحسبو ليسكونت خصنا نضربو هذا في 5%، غيعطينا 3920. وغنديرو نيت كوميرسيال نيت فينونسيير حيت هذا ريدكسيون فينونسيير. ليسكونت كيتسمى ريدكسيون فينونسيير. باغ كونطخ الروميز والغابي والريستون كيتسموا لي ريدكسيون كوميرسيال. هذا ريدكسيون كوميرسيال وهذا ريدكسيون فينونسيير. دونك نيت فينونسيير غنديرو هذا ناقص هذا يعطينا 74,480. وعندنا تيفيا 20%. تيفيا 20% هي 14,000. غنديرو هذا في 20% يعطينا 14,896 صافي. وغنديرو دابا نيت تابي غنديرو نيت فينونسيير بلس تيفيا كنزيدوها ما كنقصوهاش حيت كتسمى هي الماجوراسيون كنزيدوها هي. نيت تابي هي 89,376. دونك هذه هي لا فاكتور. دابا نديرو الجورنال ديالنا. دونك في لو 1.6 بالنسبه للبي اش ام هو اللي دار فونت دو مارشانديز. دونك دار فونت دو مارشانديز. وعندنا التيفيا حتى هي غدير حتى اذا تيفيا فاكتوري غدير حداها فاكتوري حيت عندنا برودوي. دونك لي مونطون فونت دو مارشانديز غتدخل بنيت كوميرسيال. نيت كوميرسيال هي 78,400. الحمد لله 78,400. والتيفيا غتدخل بالمونطون ديال التيفيا راه حسبناه هو 14,896 روميز. دونك قال لنا غيلي باغ لي في دو كوميرس. مزيان، يعني خلص لينا بكليون ايفي ا ريسوفوار. هذا هو ايفي دو كوميرس هاكا مزيان. ولكن عندنا واحد ريدكسيون اللي هي فينونسيير. ريدكسيون فينونسيير كتبان في الجورنال. ها هي اسكونت كتبان في الجورنال عندنا 3920. بالنسبه للفورنيسور هي شارج، يعني غيديرها هنا اسكونت كتسمى اسكونت اكوردي. بالنسبه للفورنيسور اسكونت اكوردي المونطون ديالها هي راه حسبناه هو 3920. و كليوني فيها ريسوفوار غيدخل بنيت كوميرس بنيت تابي هذا 89,376. دونك هادي بالنسبه للبي اش ام. دابا سمير في لو 1.6 اش غيدير؟ غيديرو كونكريتور ما غيدير والو حيت في لو 1.6 ما قالوش لينا بلي بي اش ام باعت المارشانديز لسمير. دونك غنديرو كونكريتور ما غاديش نديرو والو هنا. وكان اكريتور مزيان. دابا في لو 12.7 بي اش ام اوندوس لي فيت كوميرس نيميرو 1 سمير دارت لوندوسمون لي فيت كوميرس. دونك في لوندوسمون
لي في دو كوميرس اش كنديرو؟ كنديبيتيو الفورنيسور و كنكريديتيو كليون ايفي ا غوسوفوار. المونطون هو هذا 98,376 98,376. باش تفهموها دابا حنا عندنا واحد في قديم هو هذا، وفي لو 12/7 درنا لاشا دو مارشانديز ياك اشا دو مارشانديز عند الفورنيسور. دونك هاد الفورنيسور غنحيدوه هنايا وغنديرو هنا كليوني في غوسوفا، يعني زعما خلصنا ليه بلي فيت كوميرس. مزيان كنتمنى تفهموها. في لو 12/7 سمير اش غيدير؟ غيديبيتي كليون ايفي ا غوسوفوار وغا يكريديتي الكليان. مزيان دابا نشوفو لو 6/7 سمير remet les faits de commerce numéro 1 à l'escompte. Il reçoit le bordereau d'encaissement numéro 43, taux d'escompte هو 10%, commission bancaire 22,8 dirhams, TVA storage هو 10%, nombre de jours 45. مزيان دابا في لو 6/7 سمير دار ليسكونت. اش كنديرو في لو كا ديسكونت؟ كان ديما كنديبيتيو لا بنك سيرفيس بانكير لي انتيغي بانكير sur opération intérêt bancaire sur opération financière وعندنا وكنديبيتيو إيطا TVA récupérable sur charge وديما كنكريديتيو كريدي ديسكونت. وهاد كريدي ديسكونت ديما كنكريديتيو بالفالور نومينال. نسينا هذا بدي نديرو فالور نومينال نهاية 193,366 98,376. دونك هذا غنكريديتي كريدي ديسكونت بهذا المونطون فالور نومينال ديال لي فيت كوميرس. دابا خصنا نعمرو هادو سيرفيس بانكير راه عطاو لينا في التمرين هو 22.8. غندير في سيرفيس بانكير 22.8. سيرفيس بانكير هو نيت كوميسيون بانكير. دابا خصنا نحسبو لي سكونت. لي سكونت هو لي زانتيغي بانكير. باش نحسبو لي سكونت لنا العلاقه هي هادي، انتبهوا معايا. لي سكونت هو الفالور نومينال فوا تو ديسكونت فوا نومبر دو جور سور 36,000 درهم 36,000 عفوا نومبر دو جور سور 36,000. مزيان دونك دابا نعوضو 36,000 هنا. فالور نومينال هو 98,376 فوا لو طو ديسكونت هو 10%، يعني نضربو في 10 ونضربوها في نومبر دو جور. عطانا نومبر دو جور بلا ما نحسبوها، كون ما عطاناش نومبر دو جور غنحسبو من 16/7 حتى ليشيونس اللي هو 30/8. مزيان قد تحسبوها غتعطيكم 45 جور. نحسبوها بالكالكولاتريس هي 98,000 فوا 10 فوا 45 سور اللي هي 1227.2. مزيان دابا غنمشيو لي زانتيغي بانكير سو اوبيراسيون فينانسيير غنديرو 1227.2. دابا نحسبو التيفيا. قالوا لينا في التمرين بلي التيفيا سوغاجيو هي 10%. اشنا هما لي اجيو اخوتي هما سيرفيس اجيو الا كتسمع اجيو هما سيرفيس بانكير بلوس لي زانتيغي بلوس لي سكونت. لي زانتيغي هما لي سكونت هادو هما لي جازيو. دابا باش نحسبو التيفيا ديال لاجيو غنديرو سيرفيس بانكير بلوس لي سكونت فوا التيفيا هي 10% وغنحسبوها يعني 1227.2 بلوس سيرفيس بانكير هي 22.8 وغنضربوها في 10% غتعطينا 1200 بلوس 22,8 تساوي فوا 10% غتعطينا 125. مزيان دابا باقينا غير لابونك. دابا عندنا خصنا غير لابونك. باش نحسبو لابونك كنديرو كريدي ديسكونت موان هادو.
دونك هي 98,000 مكتوبين ناقص 125 هي 97,001. مزيان. دابا هاد لا دات هي 16 شهر 7 سمير دار لي سكونت، دونك هادي هي ديكريتور ديال لي سكونت. دابا بي اش ام واش غيدير شي حاجه في 16 7؟ لا، ما غيدير والو، يعني وكان اكريتور حيت لي سكونت دارو غير هذا ماشي هذا. دونك نمشيو لو ان 9. لو ان 9 سمير قال لنا سمير reçoit de sa banque l'avis d'encaissement de l'effet numéro 1. نمشيو لسمير. دونك سمير reçoit de sa banque l'avis d'encaissement. دابا خدا الفلوس ديالو هاكي. دابا الا خدا الفلوس ديالو خص يكري اي ديبيتي الكريدي ديسكونت، يعني يحيد هادي، يحيدها ويكريديتي كليون يفي اغسوفا، يعني يحيد هادي، ها هي يحيدها. مزيان. فالور بالفالور نومينال هو 98,376. مزيان. ندير لكم واحد السؤال فين هو. هذا هو السؤال. قال لنا lors d'une opération de prorogation d'échéance d'un effet de commerce le fournisseur doit، يعني في البروغاسيون ديشيونس اش كيدير الفورنيسور؟ بروغاسيون ديشيونس شنو هي؟ يعني مثلا الكليان ديالك كيقول لك اسيدي انت هو الفورنيسور، الكليان ديالك كيقول لك اعطيني زيد ليا ليشيونس، ياك ما عنديش الفلوس، كيقول لك زيد ليا ليشيونس ديال الفي. اش كدير في هذه الحاله؟ اول حاجه كدير لانولاسيون ديال ايفي دو كوميرس، ايفي القديم لونسيان ديفي كدير ليه لانولاسيون، ياك فورنيسور. كان الفورنيسور دار كليون يفي ريسوفور هنا ودار الكليون هنا. دابا غيدير العكس، غيدير الكليان في ديبي وغيدير كليون يفي ريسوفور في كريدي، يفي ريسوفور في كريدي بلو مونطون الفالور نومينال. مزيان. عنده جوج لوبيراسيون خصهم يديرو. اول حاجه لانولاسيون ديال لونسيان ايفي، و ثاني حاجه لا كرياسيون دون نوفيل ايفي. لا كرياسيون دون نوفيل ايفي خص يدير كليون يفي ريسوفور في ديبي ريسوفور في ديبي وغيكريديتي الكليان وغيتزيد عليه لي زانتيغي برودوي اسيميلي وغيتزاد عليه ليطا تي في ا فاكتوري. هذه هي لوبيراسيون ديال بروغاسيون ديشيونس.